عادات تدمر دماغك، اتركها فورا. أخي الحبيب، هذا الدماغ فيه 100 مليار خلية، هو نعمة من الله عز وجل. أكرمك بهذه الخلايا لتعمل بشكل متناسق وبشكل معجز. هناك عادات تدمر الدماغ، على رأسها النظر إلى النساء بشهوة وغريزة، أقصد فيما حرم الله. الدراسة التي تحدثنا عنها عدة مرات والتي قامت بها جامعة كامبريدج 2013 أثبتت بشكل يقيني من خلال أجهزة المسح بالرنين المغناطيسي الوظيفي أن الإنسان بمجرد أن ينظر إلى أنثى عارية أو شبه عارية أو جميلة أو فاتنة أو جذابة، هذا النظر يحدث مشاكل كثيرة لديه في الدماغ، وبخاصة المنطقة الأمامية التي هي منطقة الناصية ما وراء الجبهة. لأن النظر إلى النساء كيف يفهمه الدماغ؟ يفهمه أنه يبدأ بتهيئة الجسم للعلاقة الطبيعية. عندما تنظر إلى فيلم إباحي مثلا، أو امرأة فاتنة أو امرأة شبه عارية وتنظر إليها، فإن جسدك أو دماغك يتعامل مع هذا المنظر على أنه سيجهز نفسه للقاء الطبيعي. تبدأ الهرمونات ويبدأ هرمون الدوبامين وهرمونات كثيرة، هرمونات السعادة، تبدأ يبدأ الدماغ بإطلاقها. إذا تكرر هذا النظر كل يوم والجسم لم يحصل على شيء، فإن هناك مشكلة كبيرة ستحدث في دماغك تؤدي إلى تدمير جزء من هذه الخلايا. وخلايا منطقة الناصية هي أهم جزء في الدماغ، لأنها مسؤولة عن القيادة والتوجه واتخاذ القرار. لذلك تجد المدمن، من يدمن على مشاهدة الأفلام الإباحية، تجد أنه لا يستطيع أن يتحكم بسلوكه. معظم الذين يدمنون على الأفلام الإباحية تجد لديهم مشاكل في بيوتهم، مشاكل في حياتهم، لذلك يميل للعزلة ليتجنب هذه المشاكل. لا يستطيع أن يتخذ قرار صحيح بسبب أنه يدمر أجزاء مهمة من هذه الخلايا في منطقة الناصية المسؤولة عن اتخاذ القرار. العمل الثاني الذي يدمر الدماغ أخي الحبيب الكذب. يعني أنا أقول لكم أشياء موجودة في الواقع وأصبحت شيء طبيعي نمارسها ولا ننتبه لها. المنطقة المسؤولة عن الكذب والخطأ هي منطقة الناصية، لذلك الله تعالى قال: ناصية كاذبة خاطئة. فأنت عندما تكذب وتتحرى الكذب وتكثر من الكذب، فإنك تكتب عند الله كذابا، والكذب يهدي كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار والعياذ بالله، وإن الرجل لا يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. العادة الثالثة التي تدمر فعلا جزء مهم من خلايا الدماغ النظام الغذائي السيء، الوجبات السريعة، أكل الكثير من السكر الصناعي، أكل الكثير من أو شرب استهلاك الكوكاكولا والمشروبات الغازية والمشروبات المحلاة صناعيا إلى آخره. لذلك أخي الحبيب قد يقول قائل: طيب كيف أنقذ دماغي؟ بكل بساطة توقف عن النظر إلى ما حرم الله. إذا كنت ممن يشاهد المسلسلات والكذا وبعض الأفلام الإباحية، بعض الصور، بعض كذا، امتنع تماما عن هذا الموضوع لتنقذ دماغك أو ما تبقى من دماغك، وستلاحظ الفرق بشكل كبير جدا. حافظ على الصلوات، حافظ على أن تنظر إلى القرآن، لا تنظر إلى ما حرم الله، انظر إلى القرآن.
كن صادقا، تجنب الكذب، عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. فالصدق مريح للدماغ. لماذا؟ لأن دراسة تحدثنا عنها قديما وجدت أن الكذب يكلف الدماغ طاقة أكبر. يعني أنت عندما تتحدث بالصدق دماغك مرتاح،